مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في هذا الفيديو الجديد ديال الالكتريسيتي ديال اف ام بي فاس 2018. قبل من لهذا التمرين هذا اللي كيتطرق لا ريزيستانس ايكيفالونت اللي هو تمرين مهم بزاف. كنت ديجا خدمت واحد ليكزيرسيس العام الفايت بحال هذا، غادي نخلي لكم ليان في الديسكري في الفوق الفيديو باش ترجعوا له، حتى هو مهم. كان بواحد 4 لي ريزيستانس، هنا عندنا 5 لي ريزيستانس دونك زائد واحد ريزيستانس اخرى، ولكن كيبقى نفس البرانسيپ. هنا كنفهموا الاهميه ديال هاد لي زاستيوس، يعني راه كيتعاودوا، راه شفناهم في طنجة في 2016 وتعاودت في فاس 2018. يعني بحال هاد لي زاستيوس خصنا نكونوا يعني حاسمين فيهم. استيوس دغيا غادي قبل ما ندخل في هاد التصحيح ديال هاد التمرين هذا كنبغي نشكركم على التعاليق ديالكم، تعاليق جد محفزه. وكنتاسف على انني ما حطيتش حتى فيديو الويكاند اللي فات نظرا لبعض الانشغالات الشخصيه، وغادي نحاول نتدارك وغادي نحط لكم دو فيديو وسط هاد السيمانه، وغادي نحط لكم دي فيديو الويكاند اللي ماجي ان شاء الله. دائما كنتسنى التعاليق ديالكم محفزه ان شاء الله باش نزيد نخدم معكم، وباقي كنوعدكم باللي راه غنزيد ناكسيليري معكم افون الكونكور ان شاء الله. وراه جاتني تسريبات، ما عرفتش واش فري ولا لا، كتقول بان الكونكور، وصلتني من بعض المصادر بان الكونكور غادي يكون في لا بروميير سيمين دو اوت، يعني في شهر 8، السيمانه الاولى في شهر 8. دونك بقات لكم شهرين. النصيحه ديالي باقي عندكم الوقت بزاف، اللي باقي حتى ما بدا باقي عندكم الوقت بزاف بزاف بزاف. وحاولوا انكم تضبطوا الامور ديالكم، مثلا اس في تي عندكم الوقت باش انكم تفهموها من ا زد، وانكم بوغ الفيزيك والمات انكم والشيمي تخدموا الماكسيموم دي زيكزيرسيس، فهمتي، وتفهموا دي زاستيس واللي كنحط لكم هنا اللي كيتعاودوا دائما خصكم يكون عندكم معروفين ديريكتومون. بحال دابا مثلا هاد السيركوي هذا راه نحطو معكم دابا في دقيقه، فهمتي، يعني تشوفوا دو بوين في دقيقه حطيتيها مزيان. دونك التعليق الاخر اللي باقي عندي هو على المشاركه في الاحصائيات ديالي ديال القناه. لاحظت بانه فقط 40% من اللي كيتبعوا القناه ديالي واللي كيشاهدوا الفيديوهات هما اللي مشتركين في القناه. فلهذا كنطلب منكم انكم تشتركوا معايا في القناه. هاد المشتركين هادو راه غير باش كيحفزوني انني نزيد معكم ان شاء الله، ونزيد يموتيفيوني باش نزيد نعطيكم لي فيديو اخرين. وزعما كتجيني شي حاجه عاديه، صافي دخلتي شتي واحد لاستيوس عمرك شتيه فهمتي، خلينا اشترك معنا، خلينا واحد سبسكرايب باش تطلع عندي وتزيد موتيفيني باش انني ان شاء الله نزيدكم من المجهودات ديالي. والحمد لله لحد الان وصلنا ل 1800 مشترك على القناه ديالي. بداو على بركه الله. كيف ما قلت لكم غادي نخلي لكم فيديو ديال اف ام بي طنجة 2016 نفس البرانسيپ، ولكن هنا عندي ريزيستانس زايده. هذيك 2016 كنت شرحته بالضبط شنو هو نفس بوتونسيال شنو اكسيتيرا، ولكن هذا غادي ندوزو عليه دغيا، ولكن غادي نشرح لكم حتى هو بالتفصيل. دونك عندي من ا ل بي قالوا لي خصني لا ريزيستانس ايكيفالون. كنعرفوا بان هنا عندي بين ا و بي. درت كنشوف انا هاد السيركوي هذا مشعكك بزاف، ولكن هو راه خصك تفهمي البرانسيپ ديالو. دائما هنا باش يكون عندك بحال هاد لي سيركوي غادي تمشي لي نو لي بوين. فيما عندك دابا عندك ا وهادي بي، دونك نتينا باغي واحد السيركوي ايكيفالون من البوين ا جوسكو بوين بي. وشنو هما لي بوين اللي عندك الوسط؟ عندك البوين الاول الثاني الثالث الرابع، 4 لي بوين غادي نسميوهم هذا ا بي. غادي نعطيو هذا شنو؟ غادي نعطيوه سي. صافي السي. هاد السي هذا لاصق بواحد السلك مع واحد البوين اخر. باش كنقول انا واحد البوين هذا لاصق مع بوين اخر بسلك، يعني البوتونسيال في السلك دائما كيكون كونستون. يعني بوتونسيال في هاد البوين كيساوي بوتونسيال في هاد البوين كيساوي بوتونسيال في هاد البوين كيساوي بوتونسيال في هاد البوين، يعني هاد في د هاد البوين كيساوي في د هاد البوين. دونك هادي سي، دونك سي هادي راه نفس البوين. صافي متفقين؟ دونك وهاد البوين هادي الثانيه هادي بوين دي نسميوها، راها مربوطه بسلك مع بوين اخرى اللي هي دي هي هنايا. صافي. بالنسبه للناس اللي ما فهموش هاد القضيه ديال انه نفس البوين اكسيتيرا، غادي نطلب منكم انكم ترجعوا لا فيديو اللي قبل ديال 2016 غادي تفهموا فيها اكزاكتومون. ولكن باش دغيا معاكم، الا كان عندي هنا فواحد السيركوي ساهل ماهل، عندي واحد الجينيراتور بحال هيدا، وغادي نقول لك عطيني الطونسيون بين ا و بي.
اتونسيون بين ا و بي زيرو لان هنايا ما كاين حتى ريزيستونس. دونك هاد في ا كتساوي في بي، يعني ما كاين علاش نسمينا هادي في. دونك هادي راه ا راه نفس بوتونسييل هنا لان مربوطين بسلك. دونك لا طونسيون هنايا راه كتساوي زيرو لان يو ا دونك في ا موان في ا كتساوي زيرو، طونسيون سلك كيساوي زيرو. ولكن الا كانت عندي باغ اكزومبل اون ريزيستونس، ما عندي جينيراتور، عندي هنايا ريزيستونس، عندي ار، دونك لا هنايا كيتبدل لي البوتونسييل ملي كندوز على شي ريزيستونس، لان كيكون عندي الطونسيون يو ار اللي هو ار فوا اي. بيان سور هنايا كانت عندي الطونسيون كتساوي زيرو لان البوتونسييل هنا كيساوي البوتونسييل هنا. دونك بما ان عندي هنا واحد الطونسيون، دونك هنايا ا وهنا بي، ولا طونسيون هي يو ا بي اللي هي يو ار، دونك اللي هي في بي موان في ا اللي هما ديفيرون زيرو لان عندي واحد الطونسيون كتساوي ار فوا اي. فهمتوا؟ دونك باغ اكزومبل ها هو انا دابا السي والدي بيناتهم ريزيستونس، فوالا يعني هادشي عندي لوجيك لان بيناتهم السي والدي بيناتهم ريزيستونس. دونك دي بوين مختلفين عندهم دي بوتونسيال مختلف. مثلا الا كان مثلا هنا عندي سلك، دونك هنا هاد السي غادي نحط هنا السي. فهمتوا القضيه؟ دونك غادي نجي ديريكتومون هنا باش غادي نعمل لي ريزيستونس لاسوسياسيون ديالهم اون باراليل اون سيري. اجي نشوفوا كيفاش. دابا انا عندي البوين عندي من ا ل بي. دابا هنايا باش كنمشي انا نمشي ا غوش ا دروات، نمشي من ا نمشي ل بي. دابا باش كنمشي ل ا ل بي علاش كندوز البوين الاول؟ كندوز على السي، فوالا. دونك غادي نمشي باش كنمشي انا من ا ل سي كندوز على 3 زير. ها هي كنحط 3 زير وكنزيد انا وصلت للسي. ها هي السي، فوالا مزيان. دابا من السي مورا غادي نمشي للدي، نمشي للدي. ها كنحط الدي بحال هيدا، فوالا. دونك عندي 4 بوين ديالي ا و سي و دي و بي. من السي و لدي انا السي غادي نمشي للدي، عندي بزاف ديال الطرق، عندي 3 ديال الطرقان. الطريقه الاولى هي من السي لدي كندوز على السائر غادي نحطها، فوالا. الطريقه الثانيه هذه يعني هذه مشات. الطريقه الثانيه من السي لدي كندوز على السائر، ها هي من السي لدي كندوز على السائر. من السي لدي ها هي من السي لدي، فوالا. دونك هذه الطريقه الاولى كندوز على السائر، هذه الطريقه الثانيه كندوز على السائر مشات، وهذه الطريقه الثالثه هي من السي لدي كندوز على السائر. دونك عندي 3 ديال لي ريزيستونس السائر اون باراليل. من بعد من الدي لبي بقات لي من الدي لبي. من الدي لبي راه كتبقى لي طريق وحده من الدي لبي، دونك فيها السائر. مزيان سيدي. دونك شنو عندي انا هنا في السيركوي ديالي؟ 3 ار هنايا هادو اون باراليل مع هادي اون سيري. دونك كنجي كنحط ديريكتومون عندي ا 3 زير. هادو دائما اصاحبي عندك نفس لا ريزيستونس، عندك واحد ار اون باراليل مع ار اون باراليل مع ار، راه هي ديريكتومون ار على 3. كانوا عندك غير جوج ديال ار هي ار على جوج، كانوا عندك 4 ديال ار اون باراليل هي ار على 4، يعني ديريكتومون. دونك هادي بلا ما نبقى نحمق راسي، دونك هي لا ريزيستونس ايكيفالونت ديالهم غتكون هي 6 ار على 3. 6 ار على 3 دونك هي جوج ار. مزيان. وهنا عندي 6 ار اون سيري، يعني بقى لي هادشي كامل اون سيري، يعني لا ريزيستونس ايكيفالونت اونتر ا اي بي تو سامبلومون غادي يبقاو اون سيري. عندي 6 ار 7 ار 8 ار 9 ار 10 ار 11 ار، دونك سي 11 ار. 11 ار هو الجواب الصحيح. ما تنساوش تدعمونا كيف ما قلت لكم بالاشتراك بجيم، وتخليونا دي كومونتير تحفيزيه. الفيديو اللي ماجي ان شاء الله فيديو مهم بزاف على التذبذبات القصريه، يعني السيركوي ار ال سي فورسي اللي طلبوني بزاف ديال التلاميذ انني نعمل معاهم التصحيح. ونخليكم دابا والى هذا الفيديو ان شاء الله.